off bento. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين. هذا هو القسم الثالث من الحوار مع الباحث الباكستاني القرآني اللامذهبي الذي كان سنيا ثم أصبح شيعيا ثم قرآنيا ثم يعني لا مذهبيا. هو يسأل وأنا أجيب. الباحث شمس الدين حسن شقري، تفضل أستاذنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بك. أنا متشكر لك مرة ثالثة لأنك أعطيتني وقتك الثمين. أهلا وسهلا بك. شكرا. في الحلقة السابقة نحن قد تكلمنا عن بعض المسائل المتعلقة بالعقائد وبالمذاهب الإسلامية. نعم. اليوم عندي أسئلة يعني معظمها متعلق بهذه المسألة. فالسؤال الأول أنا أريد أن توضح لنا ما هي الضروري من الدين في المذاهب الإسلامية ورأيك فيه الضروري من الدين. نعم، هذا تقريبا موضوع متفق عليه بين جميع المسلمين. الضروري هو الموجود في القرآن الكريم من يعني أحكام ومن عقائد ومن أخلاق ومن قيم، ومن ينكر ضروري من ضروريات الدين اللي من الآيات المحكمة طبعا. وهذه الأمور العقائد خاصة هي محكمة. العقائد توحيد الله تعالى والإيمان بالآخرة والإيمان بالنبي والنبيين السابقين، وفروع الدين اللي الصلاة والصوم والحج والزكاة وما شابه، والمحرمات والأخلاق الواجبة. هذه هي ضروريات الدين. وأي شيء إضافي، أي فكرة إضافية أو فكرة مثلا مستنبطة من القرآن وإنما ليس بصورة صريحة من الآيات المتشابهة لا تعتبر من ضروريات الدين، مثل نظرية الإمامة التي يكثر الجدل حولها. أنا لا توجد في القرآن الكريم، فإذا هي ليست من ضروريات الدين، ومن أنكرها لا يعتبر منكرا لضروريات الدين أو كافرا مثلا لا سمح الله. رغم أنه بعض المشايخ بالتاريخ قد أخطأ في اعتبار هذه من يعني من ضروريات الدين أو من كفر من لم يؤمن بالإمامة مثلا. نعم. فهل هناك أي ضروري من الدين يحتمل التأويل أم هو يكون بالصراحة؟ لا يوجد هناك التأويل. مثلا نعم، هناك مثلا بعض الآيات المتشابهة بالقرآن. مثلا الله سبحانه وتعالى يصف نفسه السميع البصير، ويد الله فوق أيديهم مثلا وما شابه، أو استوى على العرش. هذه آيات متشابهة، وبعض العلماء من السنة خصوصا قالوا بأن الله جسم، وبأن الله ينزل من السماء السابعة كل ليلة جمعة في الثلث الأخير ويسأل الناس أن يتوبوا ويستغفروا الله، وأن له عين وله أذن وله لسان ويد ورجل وما شابه. وقالوا بالتجسيم، وكفرهم بعض المسلمين، قالوا من يقول بالتجسيم هذا كافر لأنه يخالف آيات صريحة بالقرآن. الله يقول ليس كمثله شيء، فكيف نقول بالتجسيم؟ فهنا صار اشتباه عندهم يعني صح، يعني هذا لا بأس، يعني لا يكفر بهذه الصورة لأنه اشتبه عليه الأمر أو وقع في المتشابهات. شكرا. يا أستاذ المكرم، ما الفرق بين أصول الدين وأصول المذهب؟ نعم. أو هل أصول الدين وضروري من الدين هما شيء واحد؟ تقصد طبعا المذهب الإمامي الاثني عشري؟ لا يعني أصول المذهب عموما، يعني ما الفرق بين أصول الدين وبين أصول المذهب؟ لا، يعني أصول الدين متفق عليها بين جميع المسلمين. أما أصول المذاهب مثلا الإمام أحمد بن حنبل كتب أصول السنة وحط 50 موضوع 50 نقطة حول أصول السنة، المذهب الحنبلي، أو هو سماه المذهب السني.
السنة لم يتفقوا عليها، حتى علماء السنة الآخرون لم يتفقوا مع الإمام أحمد بن حنبل في هذه النقاط وناقشوا فيها. فإذا يعني أصول المذهب اجتهادات ظنية، اجتهادات ظنية من قبل بعض أئمة المذاهب، يقول كذا ويقول كذا، هذا لا يتفق. ما دام لم يتفق معه بقية المسلمين فهي ليست من أصول الدين. هناك فرق. أصول الدين ثابتة يجمع عليها جميع المسلمين، ومن أنكر الصلاة مثلا هذا ضروري من ضروريات الدين، لا يجوز التقليد فيها، وإنكارها مثلا يخرج إنسان من الدين. أنه أنت كيف مسلم وتقول أنا مثلا لا أصلي؟ أو إنكار خاتمية النبي محمد صلى الله عليه وسلم، هذا أيضا من ضروريات الدين. يجي واحد يقول أنا مسلم ولكن لا أؤمن بخاتمية النبي محمد، يعني هناك أنبياء آخرون بعد النبي محمد، كما قال مثلا الأحمدية في عندهم روايتين في الموضوع. هناك من يقول هناك يعني ينزل التشريع عليه، التشريع الوحي غير التشريعي، يعني هو ليس نبي. يقول نعم، يقولون يعني هو عنده ارتباط خاص بالله تعالى، والله يكلمه مثلا وينزل عليه وحي، ولكن ليس بالوحي التشريعي، يعني ما جاب شريعة جديدة، نفس الدين نفس الإسلام. نعم. يعني فهناك رأيان، هم عندهم رأيان، بعضهم يقول لا حتى تشريعي، بعضهم يقول لا، فينفون. ومن لا يقول بذلك يعني مثل الكشف عند الصوفية، أو مثل يعني الإلهام عند الشيعة الإمامية مثلا بالنسبة للأئمة، كانوا يقولون الأئمة ملهمون من الله تعالى أو شيء من هذا القبيل، بما لا ينافي الخاتمية. فإذا واحد قال بصراحة لا، الخاتمية النبي ليس خاتم النبيين، وطبعا هم الأحمدية يقولون يفسرون هذه الآية خاتم النبيين بالخاتم، خاتم النبيين يعني زينة النبيين. هذا نوع من التأويل الباطل والتعسفي والمخالف لإجماع المسلمين. المسلمون كلهم يجمعون، لذلك كفرهم بعض في السعودية مثلا أو في أحد المؤتمرات، قالوا أن هؤلاء خارجون من الدين لأنهم ينكرون ضروريا من ضروريات الدين، وهم يقولون لا نحن لسنا كذلك. نحن يعني في جدل حول الموضوع، وإن شاء الله نسأل الله أن يهديهم إلى الحق وإلى ترك النظريات الباطلة والنظريات اللي ما في لها مبرر يعني في الحقيقة. جزاكم الله خير. لو كان الأحمديون هم نعم. هم يقولون بنبوة ميرزا غلام أحمد القادياني غير التشريعي، فهذا لا يكفر؟ لا، قالوا بالنبوة تكفير، كفر. لا يعني بالنبي غير التشريعي. لا، يعني أي واحد يقول هذا نبي جديد، هذا ولكن هو نبي يعني لا يأتيه الوحي، يعني وهو مثلا أنت كما قلت يعني بمثل كشف والإلهام، يعني النبوة غير التشريعية. لا، أصلا النبوة انقطع الوحي، يعني إجماع المسلمين على كما يقول الإمام علي عليه السلام في رثاء النبي أنه الوحي انقطع بعد النبي محمد، لا يوجد وحي، لأنه هذا يفتح باب للدجل، أن كل واحد يأتي ويقول أنا نبي جديد نزل عليه الوحي وبالتالي أقول كذا وأقول كذا، فيصير تلاعب بالدين وتلاعب بالمجتمع، تلاعب بالحياة. فلذلك الله سبحانه وتعالى ختم النبوة والوحي انقطع بعد النبي. يمكن واحد يشوف حلم، يشوف مثلا منام، في فكرة تجي برأسه يقول لا ينسبها إلى الله تعالى بالقطع واليقين، يقول يعني الله ألهمني أن أعمل كذا وكذا، يعني ممكن هذا كثير ما يحدث بين الناس مثلا. ولكن أنت الآن قلت يعني هناك رأيان، يوجد رأيان في الأحمدية. نعم. مثلا الرأي الأول هو رأي أول يقول يعني هو نبي وينزل عليه وحي وفي كل شيء، هؤلاء يكفرون. خط آخر يقول لا، هو لم يقل كذلك، حتى هم يعني يبحثون في التاريخ، يقول لم يقل ذلك وإنما قال كذا، وإنما يحاولون يبررون، وإن شاء الله يعني حتى يتجاوز هم شريحة من المجتمع ويصلون ويصومون ويلتزمون بأحكام الإسلام ويرتبطون بهذه الفكرة
كما يعني مثل بعض الصوفية الذين يدعون لأوليائهم صح. الكرامات والمعاجز وشبه الوحي يعني لهم. صح. يعني ففي هذا، يعني لو يعتقدون على هذا الرأي الثاني الذي تقول، فلا نعم يكفرون، نعم، فهم لا إذا هم يكفرون. تخلوا عن دعوى النبوة، إذا تخلوا عن صح. دعوى النبوة وأن هذا عنده ارتباط خاص بالله وكنبي جديد، هذا يعني صعب أمر. شكرا، جزاكم الله نسأل خير. الله لنا ولهم آه الهداية إن شاء الله. يا شيخنا المكرم، هناك يعني اختلاف في المذاهب الإسلامية حول ضوابط التكفير، صح؟ نعم يعني متى يكفر أحد من المسلمين؟ نعم. فما رأيك؟ يعني هو مثلا. نعم هناك التكفير بالعموم عند بعض الناس، نعم. نعم. يعملون مقولات كلية، يعني يقولون مثلا عند بعض المتطرفين من السلفية أو الوهابية يقولون الشيعة بصورة عامة، الشيعة هم بسم 70 فرقة أو 700 فرقة بالتاريخ حتى الآن. يقولون الشيعة يقولون بتحريف القرآن، الشيعة يقولون بسب الصحابة، الشيعة يقولون بكذا وكذا، ومن قال بهذا فهو كافر، فإذا كل الشيعة كفار. هذا نعم. التكفير بالعموم يسموه. هذا صح. فظيع. وحتى من الشيخ محمد بن عبد الوهاب هناك أقوال تنسب إليه أنه يرفض التكفير بالعموم، ولو جرى على لسانه أيضا تكفير بالعموم ومهاجمة الشيعة بصورة عامة، ولكن التكفير يقولون يعني بالمحكمة، يعني ما يجوز أي واحد يكفر أي إنسان آخر بشبهة. يعني نجيب واحد قال مثلا بأن القرآن محرف مثلا، نجيبه بالمحكمة نسأله أنتم كيف تقول الله بالقرآن يقول إنا نحن نزلنا ذكر وإنا له لحافظون، وأنت تنفي هاي الآية؟ يقول لا، أنا أؤمن القرآن محفوظ والقرآن مثلا سالم، ولكن عند الإمام فصار عنده شبهة. صح. وهذا القرآن مثلا يحتج ببعض الروايات اللي واردة حول الأحرف السبعة أو القراءات السبعة تختلف من واحد لواحد، فيقول أنه هذا مثلا شوفوا أنه الآية الفلانية أو الحرف الفلاني كذا وكذا، فهو حصل عنده شبهة، خلط بين الأحرف، خلط بين القراءات وقال كلاما. فعندما يسأل ويثبت عليه في المحكمة وليس هكذا بالهواء، كل واحد يجي يحاكم الآخرين الميتين قبل 1000 سنة، قبل 500 سنة، قبل كذا 100 سنة، نقول هذا يقول كذا وهذا من الشيعة فإذا هو يقول كذا إذا فهذا كافر، هذا ما صح. يجوز. صح. نعم شكرا، جزاكم الله خير. آه كما أنت وضحت لنا يعني الأصول، الفرق بين أصول الدين وأصول المذهب. وحين نقرأ كتب الكلامية فنحن نجد في الكتب مثلا في كتب الكلامية الإمامية هم يقولون الإمامة من أصول الدين. نعم ولكن في هذا العصر يعني نحن نجد المراجي والفقهاء والمتكلمون هم يقولون الإمامة من أصول ليست المذهب. من أصول يعني نعم هذا الفرق، هل هذا الفرق يوجد في تاريخ الشيعة أم هذا فرق جديد؟ لا، هو أساسا الشيعة ليسوا حزبا واحدا وليسوا فرقة واحدة أنا أقول على أن كل خط، وليسوا إثنى. صورة واحدة ثابتة، إنما أشخاص يأتون وواحد يقول كلام مثلا معي. نفترض الشيخ المفيد قبل 1000 سنة قال كلاما من هالقبيل، هذا لم صح. يلزم بقية الناس. مثلا حتى تلامذته السيد المرتضى علم الهدى معروف، هذا علم عالم الهدى. كبير، جي. هذا مثلا يقول الإمامة، النص على الإمام علي بن أبي طالب ليس نصا جليا واضحا يعني، إنما هو نعم. نص خفي. فإذا كان نص خفي واحد ما فهم من عنده معنى الإمامة فلا يكفر، فهو رفض التكفير. فليس صح. كل الشيعة يقولون، هناك أقوال متطرفة نعم من بعض الأخباريين، من بعض الغلاة مثلا، حتى الآن يوجد من بعض الغلاة مثلا المتطرفين الذين يغالون بالأئمة، ومن لا يعترف بهم يعتبروا هذا خارج
عن الدين، ولكن عامة الشيعة والآن ومنذ فترة طويلة يعني وليس الآن فقط، صح. علماء الشيعة يقولون لا، نحن لا نكفر أحدا من المسلمين. و إذا كان مثلا كلام ينسب لسيد الخوئي المرجع الراحل قبل 30 سنة توفى، يقول نحن نعتبر الناس كلهم مسلمين، أهل السنة يعني نعتبرهم مسلمين، ولكن لأنهم لم يؤمنوا أو لا يريدون أن يؤمنوا بالإمامة فهم مسلمون في الظاهر وفي الدنيا، والآخرة يذهبون إلى النار. يعني هو لا يكفرهم الآن، يقول لأنهم رفضوا موضوعا ثابتا بالدين في نظره يعني هو، ولم يؤمنوا به، فهم الله يحاسبهم حساب آخر. ولكن قبل حوالي 4-5 سنوات تكلم السيد كمال الحيدري في قم، أحد العلماء في قم، وقال أن علماء الشيعة يكفرون المسلمين عموما. هذا كلام لم يكن دقيقا في الحقيقة، ولذلك استنكره علماء إيران وفرضوا عليه الإقامة الجبرية، قالوا أنت تتكلم بصورة يعني غير دقيقة يعني. وأصدر السيد السيستاني المرجع اللي في العراق أصدر بيانا قال لا، نحن نعتقد أن المسلمين السنة مسلمون في الظاهر والباطن، باطني، وفي الدنيا وفي الآخرة، ولا نشترط الإمامة ليست من أصول الدين، فواحد ما آمن بها يعني لا يخرج عن الإسلام. طبعا في أحاديث منسوبة إلى الإمام الباقر أو الإمام الصادق الكافي، هي تقول مثلا الدين أو الإسلام بني على 5 أشياء: الصلاة والصوم والحج والولاية، والولاية أهمها، ومن لا يؤمن بالولاية فأعماله باطلة. هذه روايات، هذه أخبار، يعني لا تشكل عقيدة ولا تشكل أساسا، ولا يلتزم بها كل الشيعة. كل واحد يقول شيعة، هذه أخبار يعني أخبار آحاد ظنية، وهي لا تشكل عقيدة. صح. نعم. ولكن صاحب الحدائق وصاحب البحار نعم. كلهم هؤلاء يعني أخباريون، أخبار معروفون هؤلاء. نعم يعني أخباريون متطرفون، خاصة صاحب الحدائق. صح. يعني هم يكفرون المسلمين غير الشيعة. نعم، كان يوجد هذا في التاريخ مع الأسف، أن بعض المتطرف، وحتى الآن تجد بعض الأخباريين يكررون هذه الأقاويل. جزاكم الله. يا شيخ المكرم، قال إمام الغزالي هو في كتابه التفرق بين ايش يعني فيصل التفرقة بين الزندقة والإسلام، صح؟ نعم. فيه هو يقول يعني هناك 3 أصول من الدين: نعم. الإيمان بالله واليوم الآخر وبالنبوة. نعم. فيقول يعني فمن أنكر من هذه ال3 فهو يعني فقد طبعا. فيكفر، وإلا لا. صح. يعني أنت طبعا إذا أصول الإسلام هي 3: صح التوحيد يعني والنبوة والمعاد. صح. شكرا، جزاكم الله خير. الآن أنا أريد أن أسألك سؤال. الوحدة بين المسلمين، يعني نحن نقول في هذه الأيام وفي من الفترة يعني لا يوجد الوحدة، نحن نريد الوحدة بين المسلمين. مثلا بين السنة والشيعة، بين المعتزلة والماتريدية، بين الماتريدية، هناك اختلافات كثيرة، ولكن هنا ننظر إلى بين السنة والشيعة. هناك بعض الاختلافات الأصولية وبعض الأشياء التي تتعلق بالتاريخ، صح؟ نعم. فكيف يمكن الوحدة بوجود هذه الأشياء؟ مثلا بكسر ضلع فاطمة سلام الله عليها وإسقاط جنينها محسن، صح؟ وكذلك مثلا في إحراق بيت فاطمة عليه الصلاة والسلام، وفي غصب فدك. فهذه المسائل يعني تتعلق بالمشاعر الإنسانية. صحيح. مثلا نعم. يعني أنا مثلا ولدت في بيت شيعي 12، وسمعت من طفولتي أن عمر هو كان قاتل وهذا وهكذا. وفي الجانب الثاني هو سني، هو ولد في بيت أهل في السني، هو سمع أن عمر كان الله يعني دعا رسول الله اللهم أيد الإسلام بعمر وكذلك ونشر الإسلام. فكيف يمكن الوحدة يعني بوجود هذه المسائل؟ عفوا أنا قد طولت سؤالي.
لا لا بالعكس، سؤالك لطيف جدا، وأنا أريد أجيب لك كتاب عندي هذا. أحد الأخوة اقترح علي قبل حوالي 20 سنة، أحد الأخوة السنة المعتدلين والمنفتحين، وهو من موريتانيا، شنقيطي، الدكتور محمد الشنقيطي، قال تعال نعمل من أجل وحدة المسلمين، أنا أنتقد السنة وأنت انتقد الشيعة، ونعمل شيء الذي يجمع بين السنة والشيعة مع بعض. فأنا قمت يعني كنت أنا سابقا قد قمت بنقد بعض الأفكار الشيعية، وهو لم يستطع، ذهب إلى أمريكا للدراسة وكذا، لم يعني يستطع يعني الاشتراك معي في هذا الكتاب، وكان يطلع كتاب لطيف جدا لو كنا مع بعض. فأنا ألفت كتاب بهذا المعنى، نعم. السنة والشيعة، وحدة الدين خلاف السياسة والتاريخ. وطبعا أكملت هذا البحث ببحث آخر اللي هو لماذا تفرق المسلمون، الحقيقة والوهم في الخلاف الطائفي. الحقيقة والوهم في الخلاف الطائفي، يعني ما هي الخلافات الأساسية والمهمة والجذرية، والخلافات القشرية والنفسية والتاريخية والإشاعات والأساطير، يعني بين هذه الأمور. فردا على سؤالك، في الحقيقة أنا أعتقد أن المسلمين والحمد لله رب العالمين، كل المسلمين من كل المذاهب متفقون على أصول الدين، ولا يوجد فرق بينهم. توحيد الله، الإيمان بالنبوة، الإيمان بالمعاد، الصلاة، الصوم، الحج، الزكاة، كل شيء متفقين عليه. إنما الخلاف وين كان؟ الخلاف كان حول السياسة، لذلك عنوان الكتاب خلاف السياسة والتاريخ. الخلاف السياسي تحول قضية تاريخية بعدين. الخلاف كان حول بين الإمامية بالذات وبين يعني عامة المسلمين وعامة الشيعة حتى، حول نظام الحكم. يعني الخلاف الأساسي لم يكن حول الدين، مثل المسيحية يختلفون، الكاثوليك دين والبروتستان دين والأرثوذكس دين مستقل، لا يعترفون ببعضهم، يعني يختلفون أصوليا وعقائديا، ويسمون أنفسهم الدين الكاثوليكي أو الدين الأرثوذكسي. بالإسلام لا يمكن أن نقول ذلك، ولا يجوز في الحقيقة أن نقول الدين السني أو الدين الشيعي، لأن الشيعة هم مسلمون نفس الدين الموجود عند السنة. الخلاف اللي كان حول النظام السياسي. وطبعا كما تعرف ويعرف كل المستمعين، في البداية في القرون الأولى هناك كانت تجربة الصحابة اللي قامت على الشورى، 4-5 خلفاء إلى الإمام الحسن انتخب بالشورى يعني. ثم أصبح الملك عضوضا، أصبح ملكا وراثيا عند الأمويين والعباسيين والعثمانيين وحتى الفاطميين الذين أقاموا الدولة الفاطمية، أصبح ملكا وراثيا ملكيا، يعني لا يقوم على الشورى. فالخلاف كان حول أن الحق لمن؟ الحق بالحكم لأي عائلة؟ لقريش بصورة عامة، أم لبني هاشم العباسيين، أم للعلويين، أم للحسنيين أو الحسينيين أو الفاطميين أو الموسوية، وهكذا. يعني خلافات عائلية بين هذه القبيلة، بين قريش كلها. وكان هناك من يؤمن أن الخلافة شورى، ليست من حق حصرا، يعني من حق قريش أو حق بني هاشم أو حق مثلا العلويين أو الحسنيين أو الحسينيين. الآن بعد 1400 سنة من ذلك الخلاف، أنا أعتقد هذا هو جوهر الخلاف بين الطوائف. جوهر الخلاف الأساسي هو الخلاف السياسي، وليس الخلاف الفقهي أو الخلاف مثلا الفلسفي في بعض الأمور. والآن عامة المسلمين يؤمنون بالنظام الديمقراطي، يعني بالشورى. عامة المسلمين من أندونيسيا وماليزيا وباكستان وبنغلاديش وتركيا وإيران، ويعني معظم البلاد الإسلامية
تؤمن بالنظام الديمقراطي. فإذا المسلمون الآن متوحدون. في العراق مثلا عندنا نظام ديمقراطي يجمع كل المسلمين، لا يفرق بين سني وشيعي، ولو أتكلم عن الدستور، ولو عمليا هناك بعض الإشكالات يعني موجودة في هذا النظام. أو في إيران نفس الشيء، في بعض المشاكل، بعض الملاحظات. لكن النظام قام على الشورى، فهذا هو الذي يوحد ويوفر العدالة والمساواة لجميع المسلمين. وإذا حصل هذا الاتفاق على هذا النظام فلا 99% ولنقل 90% من الخلافات ستزول بين المسلمين، لأنه ما في عداوة بيني وبينك. مثلا نحن نعيش مثل ما نعيش الآن في بريطانيا، المسلمون والمسيحيون والهندوس واليهود وكل الناس يعيشون في ظل نظام ديمقراطي. ويوم أمس كان عندنا رئيس وزراء هندوسي مثلا في بريطانيا، ثم جاء مسيحي، ثم يجي واحد يهودي، ثم قد يجي واحد مسلم، كما في مثلا في أمريكا أو في أي بلد آخر. فالناس متعايشون لأنهم يعيشون تحت ظل نظام يوفر العدالة والمساواة بينهم. فإذا توفر مثل هذا النظام ولم تأتي فئة أو عائلة أو طائفة مثلا وتقول لا الحكم لنا فقط، الحكم في هذه السلالة، هذا يحدث خلاف، يحدث تفرقة، ويحدث رد فعل، وناس ينافسونهم، ويصير مشاكل دائما. فهذا الخلاف قد مضى. إذن نحن قد تجاوزنا هذا الخلاف السني الشيعي 99%. بقى الخلاف التاريخي، القصص التاريخية. نعم. الذين قالوا بنظرية الإمامة والنص الصريح على الإمام علي مثلا، قالوا طيب كيف الإمام علي يعني قرأوا التاريخ وشافوا التاريخ يتناقض مع هذه النظرية. الإمام علي وأهل البيت كلهم لم يدعوا العصمة ولم يدعوا النص عليهم، والإمام علي هو ذهب وبايع أبا بكر وعمر وعثمان، فكيف يكون منصوصا عليه من الله وهو يعني يبايع الآخرين ويقبل بهم؟ الإمام الحسن بعد أكثر من ذلك، الإمام الحسن أصبح خليفة وبايعه المسلمون 6 أشهر، ثم تنازل عن الحكم والخلافة إلى معاوية بن أبي سفيان. فكيف يكون الخلافة يعني من الله وبالنص عليه من الله، وهذا يتنازل عن الخلافة لخصم أبيه؟ بالنسبة للإمام علي قالوا يعني هنا وقف الإماميون لأن نظريتهم تسقط وتتهاوى. كيف يكون الإمام علي معين من قبل الله ونبي جعله خليفة وهو يتنازل ويبايع الآخرين الذين بين قوسين اغتصبوا الخلافة منه؟ نعم. فيقولون لا، هو لم يبايع طوعا، إنما بايع كرها، وهجموا على بيته وعصروا الباب وقتلوا وكسروا ضلع الزهراء وأسقطوا جنينها وفيلم. هذه رواية مو صحيحة، أسطورية، وأنا كتبت عنها في نفس الكتاب هذا وحدة الدين خلاف السياسة والتاريخ. قلت أن هذه أسطورة وتطورت عبر الزمن من كلمة يقال أنها نسبت إلى عمر بعد 200 سنة، بعد 200 في القرن الثالث الهجري، واحد كتب عن واحد أن عمر قال كذا وكذا، قال هدد الزهراء، وهذا مو صحيح أساسا. ثم في القرن الثالث والقرن الرابع تطورت إلى أن ظهرت في كتاب اسمه سليم بن قيس الهلالي، ظهر في القرن الرابع الهجري، وهو كتاب مختلق لشخص مجهول، مختلق لا أساس له. ذكروا في هذه القصة بالتفصيل، وأساسا صارت مشكلة عند الناس الآن، يبكون ويعني يلعنون قاتل الزهراء وكسر ضلعها وما شابه، يتحدثون عن هذه الأمور. وهذه أساطير نتجت عن فرضية الإمامة الإلهية، يعني لأنهم قالوا بهاي النظرية حتى يرقعوا النظرية ويمشوها، قالوا أنه لا تمت العملية بالإكراه وبالهجوم والعدوان وما شابه. طبعا نحن إذا نبحث هذه القضايا تاريخيا وعلميا سوف نكتشف أنها أسطورية ولا أساس لها من الواقع.
ه- هل يوجد أحد من علماء الشيعة الاثنا عشرية في هذا الزمان ينكر هذه يعني نعم أشياء؟ نعم، كثير كثير ما علماء ينكرونها، منهم السيد محمد حسين فضل الله مثلا رحمة الله آه. عليه، توفى قبل حوالي 10 سنوات 15 سنة. هو كان يشكك فيها، وطبعا الجو العام في بعض الأوقات لا يسمح. كثير من الناس، حتى السيد الخوئي ينقل نعم. عنه وكاتب في كتاب أن أبو بكر وعمر كانوا يحبان الزهراء، لم يكونا ناصبيين، ما كانوا أعداء الزهراء. هذا كتبه. نعم. فكثير علماء يشككون في هاي القصص، يعني لا يمكن يعني. والشيخ ياسر عودة أيضا هو ينكر هذه الأشياء. لا، هذا لا أجيب اسمه أمامي أرجوك. شخص يعني خارج التاريخ وخارج الزمن. شكرا. لا عفوا، عفوا، أنت تتحدث عن ياسر عودة. ياسر عودة هو من نعم نعم، أنا لبنان، اشتبهت هو اشتبهت تلميذ نعم عفوا، معذرة معذرة، صح. أنا اشتبهت بشخص آخر. نعم، هو ياسر الحبيب، هو إيه نعم، ليس هو لا. الرجل الآخر. نعم نعم، هذا هو يعني نعم، ياسر ياسر عودة عودة. رجل محترم ورجل باحث صح. ومحقق، نعم، ومن صح. تلاميذ السيد فضل الله. صح. وهو أيضا ينكر هذه القضايا. نعم، أنا أظن لا يعني أي واحد يقرأها بصورة علمية ويشوف متى تطورت وكيف ظهرت وفي أي كتاب وفي أي زمن، سوف يكتشف أن هذه أسطورة يعني. فهل لا توجد هذه القصص في كتاب مؤتة إمام مالك؟ يعني هو كان قريب من زمن النبي بصحابة. مؤتة نعم، أي قصة تقصد؟ يعني زرع كسر لا لا هذا يعني توجد لم تهديد يذكر. تهديد عمر للسيدة فاطمة. لا، هو هذا قلت بعد عشرات السنين، بعد مئات السنين، صح. واحد من واحد، أخبار آحاد، لم تكن هكذا القصة يعني. صح. جزاكم وحتى الله. الذين ينقلون القصة يقولون هو جاء إلى السيدة الزهراء وقال أنا أحبك ولا يوجد أحد في الدنيا أحبه أكثر منك بعد رسول الله، ونفس الرواية التي تقول، وطلب منها أن المعتصمين في بيتها يخرجوا منها. يعني لم يعني يفعل شيئا، هذه كلمة نسبت إليه. نعم. فهل أنت تقول أيضا يعني قضية فدك هو أيضا أسطورة كلها؟ لا، فدك ليست أسطورة، فدك حدث خلاف. السيدة الزهراء عليه السلام كانت عندها عدة بساتين أو حوائط كما يسموها، حوالي 7 8، 7 حوائط، وأوصت بها بحوائطها ال7 لأوقاف ولأولادها وإدارتها. في حائط واحد يعني بستان واحد اللي هي فدك، حصل خلاف بينها وبين الخليفة أبي بكر رضي الله عنه، أنه هذه النبي أعطاك إياها إلك مثل الحوائط الأخرى، أو هذه مثلا بيدك كانت أنت تصرفين، يعني تشرفين عليها وتوزعين ثمارها على الناس. فقالت أنه لا، أعطاني إياها إلي. قالت طيب جيبي شهود. فجابت الإمام علي وأم أيمن. قال هذا مو حسب القانون الإسلامي، هذا ما يكفي الشهود. علي بن أبي طالب زوجك لا يمكن أن يشهد لك، وأم أيمن امرأة واحدة أيضا ما تكفي. فأخذها ولم يضعها في جيبه الخاص، وإنما وضعها في بيت المال لتمويل الجيوش الإسلامية في مقاومة المرتدين. فولم يغتصب حقا واضحا جليا بهذه الصورة، وأصبحت محل جدل وقضية شخصية. هذه قضية، شوف، هذه قضية وقضايا أخرى هي قضايا شخصية بين فلان وفلان، ليست من الدين. الدين في القرآن موجود وفي كتاب الله تعالى. فهذه القضايا لأنه إحنا أضفينا على الأشخاص صفات دينية، أن هؤلاء معينون من قبل الله وأنه الإمامة وكذا، فصرنا نضخم هذه الحوادث الفردية، سواء كان الحق مع أبي بكر ولا كان مع الزهراء. قضية شخصية، خلاف قانوني. وحدث أيضا عندنا بالتاريخ أن الإمام علي في الكوفة وهو أمير المؤمنين، أحد الأشخاص سرق الدرع تبعه، الدرع الذي يلبسه بالجيش. فالإمام عندما خرج كان وضع الدرع خارج المسجد. قال هذا درعي. قال لا، ليس درعك، ورثته عن أبي.
قال له طيب اذهب إلى القاضي. فذهب الإمام أمير المؤمنين، مع ذلك ذمي كان أيضا، إلى القاضي شريح، وقصة مفصلة. فشريح طلب من الإمام الأدلة على أن هذه الدرع له. قال ما عندي دليل، هو درعي هذا. قال طيب أيها الذمي خذ الدرع واخرج. أمير المؤمنين ما عنده دليل على هذا، لا يمكن أن يأخذ الدرع من ذلك الرجل لأنه بيده. فأسلم الرجل وقال هذا قضاء يعني عادل، أنه كيف تعدلون أمير المؤمنين ولا يستطيع أن يأخذ الدرع مني بهذه الأسلوب بهذه الصورة. فإذا القوانين الإسلامية في القضاء يعني إذا عنده واحد دليل يعملون بدليله، وإذا ما عنده دليل يعني الحكم يكون شكل ثاني. جزاكم الله خير. ولكن يا أستاذ شيخنا المكرم هناك مسألتين. نعم المسألة الأولى حين تسلم أن قضية فدك هي ليست أسطورة، هي قضية حقيقية وتاريخية، نعم فكسر زل فاطمة وإسقاط جنينها وإحراق هذه المسائل كلها يعني جاءت من هذه القضية الأساسية، يعني لا الأم هي قضية فدك، أليس لا لا كذلك؟ ما في ترابط بين الأمور. قضية صح بدك قضية قانونية مستقلة، وأما صح. القضايا الأخرى فأساطير ركبت عليها ما لها علاقة بالموضوع. لا مثلا نحن ندرس في الكتب أن فاطمة جاءت إلى أبي بكر وعمر فقالت يعني وخطبت هذا وخطبت صح الخطبة أيضا غير صحيحة، هاي مؤلفة بعدين. صح صح. في قصص كثيرة يعني كانوا يصنعون أشخاص. المشكلة عندنا في التاريخ أنه بعض الناس كانوا يرفضون وفاة بعض الأئمة، يرفضون وفاة الإمام علي أو الإمام نعم الحسين أو الإمام الصادق أو الإمام الكاظم أو بقية الأئمة، يقول لا هذا لم يمت. وأيضا عندنا في مقابل ذلك هذا المنهج الباطني يسمى، كان يفترض لبعض الأئمة أولادا ليسوا موجودين. مثلا الإمام عبد الله الأفطح ابن جعفر الصادق توفي وما عنده أولاد، فقال بعض الناس وبعض الشيعة أن له ولدا في السر اسمه محمد، وهو الإمام المهدي محمد بن عبد الله، وهو مختفي في اليمن. وثم ألفوا أسطورة أخرى محمد بن الحسن العسكري، والحسن العسكري قال أنا ما عندي أولاد، وأثبت ذلك في المحكمة حتى أوصى بأمواله إلى أمه أمام القاضي ابن أبي الشوارب الحسين بن أبي الشوارب. ثم جاء بعض الناس وقالوا لا عنده ولد في السر ونحن شفناه ونحن على اتصال به وهو سوف يظهر في المستقبل. يعني هذا يسموه منهج باطني، يقلبون الأمور. ومثلا الأئمة عندهم موقف من الشيخين من أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، يمدحونهم ويبجلونهم ويترحمون ويأمرون بتوليهما. المنهج الباطني باسم التقية يقول لا، هؤلاء الأئمة يستعملون التقية وعندهم أقوال أخرى سرية ضد هذا الشيء، ضد أبي بكر وعمر. يعني ينقلون باسم التقية، يقلبون أقوال الأئمة دائما وينسبون لهم أولادا غير موجودين وينفون وفاة أئمة أمام الناس توفوا ودفنوا. فهذه مشكلة كبيرة في قراءة التاريخ. صح جزاكم الله خير. كما أنت ذكرت كتابك السنة والشيعة وحدة الدين وخلاف السياسة والتاريخ، صح؟ من عنوان ذلك الكتاب يبدو أنك مع موقف الباحثين الذين يعتقدون أن سبب الخلافات الشيعية والسنية بين المسلمين خاصة ليست دينيا، صح؟ بل نعم سياسة. ولكن نعم الشيعة خاصة الشيعة الاثنا عشرية هم لا يعني يسلمون هذه القضية. هم يقولون أن الخلاف هذا كان من زمن النبي وفي عهد النبي، وأن النبي صلى الله عليه وسلم هو قرر إمام العلي. فأنت يعني تختلف الرؤية الشيعية ومع الباحثين السني. نعم صحيح، لأنه أولا الشيعة اليوم قد تخلوا عن نظرية الإمامة الإلهية. الشيعة اليوم لا يمكن إطلاق وصف شيعة إمامية 12 عليهم، حتى في إيران. حتى في إيران هم مسلمون
هم مسلمون ديمقراطيون يؤمنون بالديمقراطية بالانتخابات، وأمس كان في انتخابات واليوم انتخبوا الرئيس بزشكيان رئيس في إيران، رئيس الجمهورية. فنظامهم هو نظام الشورى، نظام لا يشترطون في الرئيس أو حتى القائد، لا يشترطون في أن يكون معصوما ولا معينا من قبل الله ولا من السلالة العلوية الحسينية، يمكن أي واحد يصير رئيس. فإذا هاي النظرية هي الشيعة نظرية ميتة وعقيمة ومنقرضة منذ قبل 1000 سنة وأكثر. الذين آمنوا بهاي النظرية هم غلفوها بالدين. يعني الشيخ المفيد مثلا، إذا قرأنا كتب الشيخ المفيد وبعض المتكلمين الإماميين، هؤلاء ابتدعوا نظرية الإمامة ونسبوها إلى أهل البيت، وهي نظرية سياسية أن هؤلاء يجب أن يحكموا، ثم أضفوا على هاي النظرية طابعا دينيا، جابوا آيات قرآنية، أحاديث أولوها، أحاديث موضوعة كاذبة نسبوها إلى النبي أو إلى الأئمة، وجعلوا من عقيدة الإمامة عقيدة دينية. الآن لذلك هناك انفصال. الشيعة بصورة عامة، يعني هؤلاء المهتمين بالحوزات وما شابه، يقولون نحن نؤمن بنظرية الإمامة والأئمة هؤلاء معصومون ومعينون من قبل الله تعالى. طيب، نظرية الإمامة كانت مستمرة ليوم القيامة، أين أصبحت هذه النظرية؟ منذ 1200 عام لا يوجد لديهم إمام. قالوا هناك إمام مختفي وسوف يظهر. هذا كلام بدون دليل، إنما هو فرضية فلسفية وليست حقيقة تاريخية، وليست يعني هم يقولون ما عندنا أدلة على وجود هذا الإمام الثاني عشر، وإنما نفترض وجوده افتراضا. فهي النظرية الاثنى عشرية خصوصا ولدت ميتة قبل 1000 سنة 1200 سنة، وليست موجودة ولا يمكن تطبيقها. وألقت الشيعة في كهف، في بئر، يعني في فخ عميق. 1000 سنة الشيعة يقولون الذين اعتقدوا بوجود الإمام الثاني عشر وهو إنسان غير موجود، فقال وربطوا به كل شيء من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إلى إقامة الحدود، إلى صلاة الجمعة، إلى الثورة على الظالمين، إلى تشكيل الحكومة. كل هذه الأمور كانوا يقولون هذه أمور لا تجوز إلا عندما يخرج هذا الإمام الذي قد عينه الله تعالى، وهو يراقب الأمور وهو حي موجود، يراقب الأمور متى ما يرى الجو مناسب يظهر ويقيم الدولة الإسلامية. هذا الفكر كان مسيطر على الشيعة إلى قبل 50 سنة. في الستينات في العراق المراجع السيد محسن الحكيم، السيد الخوئي، الشيخ مرتضى علي ياسين، الشيخ حسين الحلي، كلهم كانوا يؤمنون بهذا الفكر الذي يسمى في إيران بفكر الحجتية. الحجتية كانوا يؤمنون أنه نحن لا نقوم بالثورة ضد الشاه ولا نعمل أي شيء، ننتظر الحجة ابن الحسن يأتي ويقيم هذه الدولة. جاء الإمام الخميني قال لا، هذا فكر غير معقول، إلى متى ننتظر؟ وربما الإمام المهدي بعد آلاف السنين ما خرج، فماذا نفعل؟ نجلس في البيت هكذا؟ فتبنى نظرية ولاية الفقيه، وقامت الثورة في إيران، وتغير العقل الشيعي وتغير الشيعة كلهم، وكانت نظرية ولاية الفقيه في الحقيقة هي ثورة على نظرية الإمامة قبل أن تكون ثورة على الشاه. الشاه مصداق خارجي، وإنما ثورة في العقل الشيعي ضد نظرية الإمامة، وتحرر الشيعة منها. ولذلك أقول الآن في إيران مسلمون ديمقراطيون مثل السنة، مثل بقية السنة، ولا ليسوا شيعة إمامية اثني عشرية. هذا وهم، ولهم محاطين في الدستور أنه يجب أن يكون الرئيس منتميا للمذهب الإمامي الاثني عشري. هذا شرط يعني عبثي ما له معنى وما له أثر، لأنه هو يتبنى النظام الديمقراطي الجمهوري. مثل ما نقول مثلا في الاتحاد السوفيتي في روسيا كانوا يؤمنون بالشيوعية والاشتراكية، أو الصين مثلا، ثم تحولوا إلى الرأسمالية. فلا يمكن أن يكون واحد شيوعي رأسمالي. كيف يكون؟
كيف يكون شيوعي ورأسمالي؟ هذا تناقض. فإما أن يكون شيوعي وإما أن يكون رأسمالي، إما أن يكون شيعي وإما أن يكون ديمقراطي. لا يمكن الجمع بين الديمقراطية وبين الإمامية. لذلك أقول الشيعة الآن أصبحوا ديمقراطيين وليسوا إماميين. الإمامية انتهت ويعني انقرضت. شكرا. وأنا يعني إن شاء الله في الحلقات الآتية عندي أسئلة حول ولاية الفقيه. نعم. وحول التيارات الشيعية في العراق وإيران ولبنان. نعم. يعني إن شاء الله. سوف نستفيد منك عن يعني الكثير عن حول حجتية وغير ذلك. إن شاء الله. الآن جزاكم الله خير. يعني وقتنا انتهى تقريبا. الآن انتهى الوقت. انتهى الوقت. نعم. فهذا يعني إن شاء الله أنا ألاقي معك في الحلقة الآتية. جزاكم الله خير. شكرا. يا أهلا فيك. أهلا حياكم الله. جزيلا لك ومرحبا بك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. टाइम पूरा समझ यार